المعايير كملناها المعايير، بالعكس احنا توا قابلين مؤسسة بمعاييرهم هما. اول مبادرة تشريعية باش تطرحوها في العوده، اول مبادرة باش تضربوا عليها غير اللي قدمناهم، اول واحدة باش تحبوها تخرجوها من القجر. اول واحدة تجريم الوصم، تقول عليها ارهابي باش تسترزق منها سياسيا تمشي للحبس، كما الاشادة والتمجيد. الوصم اسمه كما الاشادة والتمجيد. باهي، ناخذ اكثر تفاصيل عليها المرة الجاية هذه المبادره. شكرا ليك سيف الدين المخلوف. اول مبادرة باش تتعدى ان شاء الله مبادراتنا على الجلسة العامة هي المبادرة نتاع الهيكاء، ان شاء الله باش اعطينا حل قانوني باش تتجدد التركيبة المنتهية الصلاحية من 3 مايو 2019، وباش يتحرر المشهد الاعلامي الفضائي باش بالحق نستثمروا في حريتنا الكبيرة في تونس. شكرا ليك سيف الدين مخلوف، شكرا لكم الكل. زينب المالكي tout de suite، زينب قزمرنا لك دقيقتين صديقتي سامحنا. ملتقانا غدوه الناس الكل في 90 دقيقه. bye bye.